موظف خبرة بيشتغل في شركة كبيرة لسنين طويلة جدا جدا، حافظ النظام والسيستم وحافظ القوانين والطريقة اللي بينجح بيها الناس في الشركة بتاعته. المهم جاله موظف جديد وحاول ان هو يبين ان هو اللي بيفهم وهو اللي عارف وهو اللي شاطر، وبدأ يتجاهل الموظف القديم ده خالص. وبعد شهرين طلب المدير منه تقرير مهم. جري الموظف الجديد على الموظف القديم وقال له أرجوك ساعدني، المدير طلب مني تقرير ولازم أقدمه. رد عليه الموظف القديم قال له أنا بحاول أعلمك طول الوقت، أنت مش راضي تتعلم واعتمدت على نفسك، خلاص اعتمد على نفسك واعمل التقرير. وبالفعل الموظف الجديد حس خلاص انا اعتمد على نفسي واعمله، وعمل التقرير والتقرير طلع سيء جدا. جه المدير قال له لا، انت مش هتكمل معانا في الشركه ومع السلامه، لانك ما اتبعتش النظام وما اتعلمتش من اللي اقدم منك. مهم جدا نفهم ان زي ما الشركه فيها نظام، الحياه فيها نظام، وربنا حاطط النظام ده في القرآن الكريم. عندك كتاب فيه كل شيء عن كل شيء انت ممكن تتخيله في الحياه. لو مشيت تبع الكتاب وطبقت اللي فيه هتنجح وتعدي وتعمل تقريرك وتبقى موظف ممتاز ومحبوب عند مديرك. قعدت اتعجرفت بقى وقعدت افتكرت ان انت فاهم وانت عارف وانت هتفضل طول ما انت في الحياة متعثر. يعني طول ما انت في الحياة هتواجه مشاكل وهتواجه صعوبات ومش هتعرف تحلها ازاي، وهتبدأ من البداية. ودي المشكلة بتاعتنا كبشر، مشكلتنا ان احنا ما بنتعلمش من اللي فات، ما بنتعلمش من الأقدمون، ما بنتعلمش من اللي سبقونا في الحياة، ما بنتعلمش هم ازاي عدوا الحياة دي وقدروا يوصلوا لرضا ربنا سبحانه وتعالى، وما بنتعلمش اللي مردوش يمشوا على حسب النظام والسيستم جراله ايه، ما بنتعلمش. احنا كل مرة بنبدأ الكرة من اول وجديد، كل مرة بنبدأ الكرة من اول وجديد. لو مسكت القرآن وفهمت وتعلمت وعرفت الناس الكويسين وصلوا لايه وكملت عليه، انت كده هنا بتبني، انت كده بتبني نفسك لمستقبل احسن، وولادك يطلعوا يبنوا فوقيك، وهكذا فيتم البناء العظيم اللي ربنا امر بيه. ولكن اللي بيحصل ان احنا دايما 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 بنرفض اللي قبلينا، ودايما بنعتقد نفسنا ان احنا بنعرف، ودايما في الاخر بنعيد تاني من اول وجديد ومفيش حاجة بتتغير. نصيحتي ليك انت دلوقتي اعتبر نفسك انك لسه موظف جديد، لسه داخل الشركة، يعني داخل الحياة. امسك القرآن الكريم واقرا الكتاب كويس جدا، وافهم الأقوام اللي قبلينا وصلوا لإيه، وابني فوق اللي هم وصلوه من خير ورحمة وإحسان وعطاء، ونفذ النظام. لأنك لو ما عملتش كده هتبقى إكسو. ليه إكسو؟ لأنك ما تعلمتش من نهاية الأقدمون. أتمنى لكم كل السعادة. أنا دينا اللوزي، باي باي.